السلام عليكم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله عاملين فيديو عن مشتريات اول الشهر. كل شهر وانتم طيبين، وربنا يا رب يجعله شهر خير علينا جميعا ان شاء الله. اول حاجه جبنا زي ما انتم شايفين، جبنا المناديل اللي هي بتاعه الامتصاص الزيوت دي. دول تلات وحدات، وعليهم واحدة رابعة هدية، بس غالية برضو جدا، سعرها دي 99 جنيه. وجبنا تاني حاجة الزيت ده، يعني الزيت يعتبر رخص شوية. الزيت ده لتر، ده بتاع الآلية العادي، لتر ب65 جنيه. تمام. وجبنا طماطم حلوة، بص جميلة ازاي وجامدة، تنفع للسلطة اهي. جبناها ب8 جنيه الكيلو، وربع ب10 جنيه. تمام. ندخل بقى على العيش ده، شايفين يا جماعة العيش ده اهو، ده بينفع سندوتش فول في البيت بالليل او الصبح للفطار، بس هو للاسف مازال غالي جدا. ده الصغير ده ب2 جنيه. جبنا 5 ب10 جنيه. جبنا فينو، انا بحب اجيب الحاجات دي واحطها في الفريزر، والاولاد بقى يسحبوا منها بالليل الصبح، يعملوا سندوتش جبنه، يعملوا اي حاجه. بصوا رغيف الفينو ده يعني تقريبا ملوش وزن، خفيف الى اقصى درجه تتخيلوا. ده ب2 جنيه. وقعدوا يقولوا ان العيش هيرخص، اكيد حضراتكم كلكم سمعتوا عن الموضوع ده، ان العيش هيرخص يعني رخص الدقيق اصلا، لكن للاسف محدش رخص في الافران. يعني ده ب2 جنيه، لو طفل صغير محتاج 2، لو شاب محتاج 3 4 عشان ياكلهم ويشبع في المدرسة. جبت برضو الاولاد، كان واحد فيهم طالب الكرواسون ده، احنا بنعمله في البيت، بس للاسف لما بيبقى الواحد مستعجل ومفيش وقت بنضطر نشتريه. دي واحده ب5 جنيه، برضو غاليه جدا. جبنا 3. كل ده بنحطه في الفريزر، ونرجع بعد كده الاولاد بقى يسحبوا منه. يعني انا بنزل مثلا مره او مرتين في الشهر وكده يعني. جبنا القرص دي برضو الواحدة ب5 جنيه، برضو من الفرن، مع كوباية شاي بلبن، لو الناس اللي مش بتحب بقى الفطار الفول والطعمية والحاجات دي. برضو جبنا منها. وجبنا كمان العيش التوست السن، الناس بقى اللي بتعمل رجيم، اللي هي بتحب تاخد واحدتين وتحط جبنة، تاكل بيض مسلوق، اكيد حضراتكم طبعا عارفين. جبنة واحدة دي برضو بتكفي فترة، بنحطها في التلاجة والاولاد يسحبوا منها هما خارجين وهما بيذاكروا بالليل وهما سهرانين. انتوا عارفين بقى ان الفترة دي امتحانات، ولازم نهتم لاولادنا بالاكل وكده. كمان جبنا كريم شانتيه، ده غالي جدا يا جماعة، معرفش ايه اللي حصل. الواحدة ب15 جنيه يعني، والواحدة الكمية اللي فيها قليلة مش كتيرة. لو حابين نعمل اي حاجة حلوة، يعني الثلاثة انا جايبة 3 ب45 جنيه، ما يكفوش حتى انك تعملي مثلا تورتايه لو عيد ميلاد او حاجة. وجبنا كيس البسبوسة ده برضو بنضيف عليه دقيق عادي من السميد العادي اللي هو عند العطار، بنعمل صينية بيه. يعني الكيس ده الجاهز ده بيدي طعم برضو، بيخليها ليها طعم. في منه بالجوز الهند، وفي منه بالقشطة، على حسب كل واحد وذوقه يعني ما يحب يجيب. برضو ده ب34 جنيه.
وجبنا لهم برضو جبنة رومي كمية، يعني هي برضو غالية جدا. الربع بحوالي 62 جنيه. وجبنا ترشي، نوعين ترشي الأولاد بيحبوا لو هنعمل أي سندوتشات في البيت، سندوتشات بطاطس، كريب، الحاجات دي كلها بيحبوا الترشي زي المحلات بقى، زي المحلات ما بتبيع، الولادنا بيبقوا عايزين. فجبنا نص كيلو او الاتنين يعني مع بعض كيلو ب22 جنيه. طبعا احلى حاجة بقى في الخروجة وفي النزولة هي البطيخة. جبنا بطيخة جميلة جدا جدا، يعني مش قادرة اقول لكم مسكرة ازاي. الكيلو ب10 جنيه. في بتبقى بالواحدة، ممكن واحدة مثلا ب50 ب60 زي ما انتوا عايزين، بس هي طلعت مسكرة جدا جدا. جبنا برضو البسكوت ده للأولاد برضو ب13 جنيه البيكو. جبنا الجبنة دي برضو النص كيلو عامل 75 جنيه. جبنا برضو مربى برضو عشان السندوتشات والأولاد والامتحانات، ده ب65 جنيه. ياريت اللي أول مرة يشوفني اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد، ويصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. البسكوت ده واحد ب4 جنيه برضو بيعجب الأولاد. شكرا جزيلا ليكم، وياريت نشترك في القناة ونفعل الجرس ونصلي على الرسول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.